المكان ده موجود في هيوستن في تكساس، ولاية تكساس. هو اسمه نيتشر سنتر، عبارة عن محمية طبيعية. كل الحاجات اللي موجودة فيها موجودة بالطبيعة. هما بس ضايفين تاتش كده عشان الناس تعرف تيجي وتقضي وقتها هنا وتتحرك وتلف، اللي عايز يعمل رياضة يعمل رياضة. بس المكان جميل جدا ويستاهل الزيارة. غير كده طبعا ديت زي مكان زي بركة كده، وفيها سمك وفيها سلاحف بتسبح، ومكان جميل جدا يعني.